مساء الخير. غادي نفوتوا مباشرة للوصفة. كما تيقولوا خير الكلام ما قل ودل. هنايا كيف ما شفتوا عندي شويه ديال الثوم، حيدت ليه هذاك الوسط ديالو، وشويه ديال السكينجبير طري، واحد البصيله غادي نقسمها هكا على جوج، وشويه ديال العسل. كما لاحظتوا راه ضربني البرد في الفيديو ديال البارح، وهذا المحلول هو اللي كناخذ، هو اللي خفف ليا السعال، وقلت علاش لا نشاركو معكم. هذيك الثومه وديك السكينجبير وديك البصله اللي حيدنا بالمعلقه طحناهم جيدا ورديتهم في هذه البصيله هذه. دابا غادي نزيد عليهم العسل، وانتم زيدوا عليهم شويه ديال القرنفل، انا ما كانش عندي متواجد، شويه المسمار حتى هو بودره الا عندكم، وحليوها هكا بالعسل. صدقوني هاد الوصفه هي اللي وافقت لي، خفت لي السعال، خصوصا بالليل كان صافي كنتعشى كنغسل سناني، وكتكون اخر معلقه هكا سخونه هي اللي كنشرب. وصدقوني صدقوني مجربه وفعاله. وهنايا اللي عندها الفران طيبات شي حاجه تخليها هكا سخون دافي، وغادي نديو هاد البصيله هذه غير باش تدفى في الفران. اللي ما عندهاش الفران تسخن واحد المقلاة وتحط هاد البصيله حتى كتسخن واحد شويه، غير باش يطلقوا هاد المواد كلهم المفعول ديالهم، ما طيبوهاش. وهكا كنغطيوها وكنديوها الفران تسخن. وفي هذه الاثناء غادي نشارك معكم واحد العصير كله فيتامين سي، كيف ما كتشوفوا شويه ديال السكينجبير، شرائح البرتقال، شرائح الليمون الحامض، والمعدنوس شويه بالزايد، الجزر، شويه ديال الكيوي كان عندي. نتوما الا ما عندكمش الكيوي اكتفيو غير بهاد الحوامض والجزر والبقدونس وزنجبيل. كنطحنوا كل شيء وكنقدموه هكا كتشربوه بنهار. في كله فيتامين سي. وهذا هو المحلول، شوفوا ما شاء الله كيجي بحالو بحال المحلول اللي كنشريوه في الصيدليه، وصدقوني فعال، هو اللي نفعني وبصحتكم وراحتكم. وبالنهار هكا شربوا هذا العصير. ولكن هذا المحلول هذا خصو يكون هو اخر شيء في الحنجره ديالكم باش يعطي المفعول ديالو. والله يشفي كل واحد، وبالتوفيق للجميع، ودعواتكم دائما ما تنسوناش بدعوه الخير.